صباح الخير حبايب، شلونكم عيوني؟ شخباركم؟ طبعا اليوم طلعت للشغل، الحمد لله والشكر. وتعالوا نكمل يومنا اني وياكم. هنا بدلت وهنا وصلت للشغل وخبطت الخبطة، والحمد لله والشكر. هذا باب رزقي وباب رزقي من الحلال، وربي يرزقكم ويرزقنا وياكم. اي والله. وهنا شفت الرمل نقعان، فاجيت وحركت الرمل بهاي الكواغي حتى شوية يبس ويساعدنا بالتغربل. واي شخص يفتخر بشغله خليه يكتب شغله بالتعليقات او وظيفته. هنا كملنا الشغل وقال لي الخلفه فلش السكله ونظف القاع. هنا يا شباب فلشت السكله ورتبتها. هنا جاب لنا وجبه مال الاكل، ريوق، بيبسي ونساتر ترتيبات. هنا كملنا من الخير، شلعت البوارة مال السكله وغسلت الغراض.